السلام عليكم حبايب شباب، معكم شركيات وشركة كيف جاركم فيديو جديد. طيب شباب، اليوم رح نلعب مع بعض لعبة كل ال YouTuber العرب، او لا مو ال YouTuber، كل الوطن العربي يلعبها الا انا، اللي هي لعبة PUBG Mobile. طبعا اللعبة نزلت من فترة، صار لها تقريبا اكثر من سنة. اليوم بس دخلت وعشان العب وكذا طلع لي انه welcome back. انا اخر مرة دخلت من 365 يوم، يعني من سنة تقريبا. فلعبتها من وقتها وما كانت مشهورة ابدا، ما كان حد يلعبها. فلعبت game وقلت شو هاللعبة، التحكم touch على التلفونات صعب ومستحيل تنجح، وخليتها. حاليا هي تقريبا اضخم لعبه بالشرق الاوسط، مو بس بالموبايلات، على كل شيء. يعني اكثر لعبه يلعبوها العرب هي PUBG Mobile. وصلت لمرحلة جدا كبيرة لانه اللعبة تشتغل على كل الاجهزة، اللعبة مجانية، ما في شيء تشتريه جوا اللعبة يزيد قوتك، فقط سكنات وكذا. ومنافستها اللي هي Fortnite فيها بناء، وبناء على تلفون مصيبة، بينما هي لعبه ما فيها بناء، بس تاخذ اسلحة وتلعب لعب طبيعي يعني. فإلها كثير اسباب خلتها تنجح، وغير هيك في لها سيرفرات للشرق الاوسط. هي من احد الالعاب الضخمة اللي لها سيرفرات وما في lag او شيء من الكلام. فاليوم مع بعض راح نفوت نلعب game. راح اكون فاشل، اعترف من الحين راح اكون جدا فاشل لاني ما العب العاب جوال، فتحكم ال touch راح يكون صعب، فراح تشوفوا aim جدا تعبان. هي اولا. وثانيا بدا حاليا season 9 في اللعبة و royal pass جديد، وشفت له صور وكذا، مبين انه ستايله ياباني بالكامل، فقلت حاليا الوقت المناسب لاسوي فيديو عن اللعبة. وغير هيك انصحكم تجربوا اللعبة، اللعبة مجانية بالكامل وموجودة على ال iPhone او ال Android، فشيك اول link موجود بالوصف او فوق على اليمين او على اليسار لتحمل اللعبة. وبكل صراحة اذا استعملتوا ال link وحملتوا من اللعبة راح استفاد انا شخصيا، فلو حملت اللعبة من ال link اكتب لي في التعليقات وراح اعطيك قلب، كيف الرشوة بس. فيلا خلينا نبدا. okay شباب، مع كل الاشياء اللي اعطوني اياها، واخر شيء شخصيتي مثل ما شايفين فقري ما عنده شيء، فخلنا نلبسه. helmet ما عنا، طاقية ما عنا، تيشيرت ما عندي الا تيشيرت ببلاش اللي اعطوني اياه، وتيشيرت شرطة حلو الصراحة. بعدين pant المجاني اللي اعطونا اياه، والله واضح اني فقري، ان شاء الله يكون عندي حذاء، اي نعال، اي شيء. nope ما في، ولا هنا ولا هنا، كلهم نفس الشيء. طيب هلا عنا، فخلنا نشيك ال royal pass season 9 وما وصلوا حاليا. والله فكرت اقل من هيك. okay royal pass، check out the royal pass. okay خلينا نشوفها. اول شيء لا وين؟ نعم هي اخوي، واضح انه style ال royal pass ياباني الف. والله ياباني، شوفوا ال skin والله رهيب. اشوفوا لون السلاح احلى. هون بيجي ال skin بيجي معه لون السلاح بهاللعبة. انا عجبني لون السلاح مو كتير ال skin نفسه، بس يعني خرافي والله. طيب tier 5 بيعطونا helmet كأنه يشبه helmet Black Panther صح؟ okay okay واضح انه مرة بتناسب شخصيتي، بس okay. اوه نسيت اللعبة فيها السيارات وفينك تاخذ skin سيارات، حلو والله. شنطة، شغل التنين الذهبي جدا عجبني، skin السلاح وحاليا الشنطة فيها التنين الذهبي. ان شاء الله. okay okay لا لا شيل هالشيء من وجهي، شيل هالشيء من وجهي، ما بيشوفه، شيل شيل شيل. والله الجاكيت والبنطلون شغل style بيطلع هيك يعني كاني رايح على المول يوم الخميس. شو عندنا كمان؟ اوه طيارة، طيارة بصير عندها عليها تنين ذهبي. بعدين هون ايوه ايوه هاي اللي تنفع مع شخصيتي، مو البوسة اللي من شوي. اوه والله هذا حلو، حلو ال skin. بروس لي، بروس لي. اوه الفخامة، اوه الفخامة. لا خليني بس اشيل الشنطة لانها مخربة ام الجو الشنطة. ايوه طلعوا على الفخامة حاليا، هال skin والشنطة اللي ماشية على ال skin والسيف. والله skin رهيب فعليا، skin جدا رهيب. طيب خلاص هاي ال royal pass، خلينا نلعب كم game وبعدين بنشتريه. شوفوا skin الطيارة زومبي. skin الطيارة عند الكل ولا بس انا؟ بس انا صح؟ من شوي شفت skin التنين الذهبي. طيب متى ناويين ينطوا الاخوان؟ انط؟ انط؟ نطيت لحالي صح؟ okay في بيوت تحتي، يا رب ما يكون في حد معاي، لانه بس ابي اخذ سلاح واشوف كيف aim. ناسي التأييم لهالدرجة واصلة معي. يا رب يعطوني اقوى اسلحة وافوز فيها. squad ي ما ادري عنهم والله، وين squad ي؟ ما شاء الله طلعوا squad ي كل واحد في منطقة، مو اني انا نازل لحالي بعيد عنهم، لا هم اصلا في صوت واحد، في صوت واحد، في صوت واحد. هي هي هي، والله انا جديد، اقسم بالله جديد، والله عيب عليك، والله انا جديد يا خوي، والله جديد يا خوي. خليني خليني خليني، يرحم اهلك يرحم. لا لا يا كلب، يا كلب يا معفن، والله اني جديد. عيب تستقوي على الضعيف، ها تستقوي. تعال تعال Call of Duty، شوف شو بسوي فيك. يلا يا عيال، اهرب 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 اهرب، يا رب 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 يا رب. خلني والله ال push عشان ما يشوفني. والله واضح انه هو كمان حمار، مو بس انا. حلو. okay flare gun هاد صح؟ flare gun ما يمدينا نطخ فيه. انت level. لا لا تقول في حد معاي، لا تقول في حد معي. إيه بسم الله. اقدر اطخ بال flare gun؟ اقدر. flare gun المفروض انه يحرقه، يعني بالحقيقة ال flare gun بيحرق. الله يا كلب، اطلق، ما عندي. هاي هاي هاي، خلاص خلاص انا اسف انا اسف. هذا نفس الكلب صح؟ نفس الكلب، اذا نفس الكلب بيكون حمار. خلني احاول اهرب منه. اهرب، لف يمين لف يسار لف يمين لف ورا الشجرة، اعطي ظهرك للشجرة، اهرب يا بشار. اقسم بالله قاعد انهان في هاللعبة انا، اقسم بالله. وين بشار اللي Fortnite يبني لك 20 حيط وقلعة؟ حتى الحين Fortnite انهان. وين فريقي المعفن؟ اقدر احط point عليهم؟ ايه حطيت point. خلينا نروح لعندهم. لا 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 لا. فاي شباب ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. قاعدين نهرب بس من بداية الفيديو، ان شاء الله تكونوا مستمتعين مثل ما انا مستمتع. اهم شيء الفوز اخر شيء صح؟ شغل الهروب، يقولوا الهروب نص المرجلة صح؟ اقفز. ايوه تحت الماي، تحت الماي ما حد يشوفني. ان شاء الله فريقي بس اروح عندهم يدللوا لي، يرموا لي اسلحة، سكارات، درع، اي شيء، ان شاء الله يضبطوني بس يا رب. اوه في موتور، هذا الشيء بيخليني اروح لعند فريقي اسرع صح؟ فريقي لساتهم مكانهم؟ هم متفرقين. خلنا نروح عند رقم 2. ليش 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 ليش؟ لا brake brake، يلا هي هي، لا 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 يا خوي يا خوي يا خوي يا خوي، ورا ورا ورا. اخيرا وصلت لرقم 2، محمد زباي. محمد زباي تكفى، بشكله باكستاني، تكفى ضبطنا يا محمد زباي. محمد زباي يا محمد، ساحب علي. ليش الكل ساحب علي في الدنيا انا؟ your teammate محمد. ايوه ايوه يا كلب موت روح، الله لا يقومك. سحب علي يا جل، ها يلا تستاهل. في ناس معاي، في ناس معاي، بسرعة خد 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 خد. shotgun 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 وفي ammo، shotgun وفي ammo. اخيرا. هي هي هي، والله aim ابو ريالين ذبحته، ذبحته والله ب aim ابو ريالين ذبحته. موت يا كلب. ايوه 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 ايوه، موت يا معفن. انا لوته، روح يا مدري شو اسمك، انا اللي ذبحته خلاص روح. هات هات، اوه لحاله ياخذ. هات ال UP، ال UP ايوه، هات ال UMP، هات ال skin الحلو، هات المدري ايش، extended mag، هات هات قناع القطة، هات البوت، هات كل شيء كل شيء كل شيء. انا انسان فقري بالحياة. اعطوني، لا ابي ال shotgun، ابي ال shotgun مدري ايش هات، بس اعطيني اياه. ايوه ايوه. طيب الحين السؤال القوي، كيف يعمل reload؟ هاي ال reload. وال UMP، UMP. والله يا عيال اموري تمام الحين. اشرب اشرب مشروب الطاقة بس. هاد ليه؟ ليه حاسة بيخون فيني؟ حاسة والله قاعد يقيم علي من الصبح. اتغدى فيه قبل يتعشى فيني شباب ولا؟ يا خوي امشي، المفروض انت اللعيب وانا الفاشل. والله واضح انا العب وقعد في اللعبة. عندي مسدس كمان. flare زق. لا لا في ايش؟ شوفي شوفي شوفي. ابي a loot، ابي a loot، احميني يا، احميني يا نجس سدن. تلويت تلويت. ايوه اعطيني ال M1، M1 بدل UMP احسن اكيد. هات قنبلة، هات. اقدر اسرقها لليوم. لقد كان لي الشرف في سرقتكم يا سادة. قوم قوم قوم، ما تذبح. لا مو على خوي، نشتدق نشتدق. كفو يا نشتدق، كفو يا نشتدق، والله وحش. انا راوته، خليني اراوته. نشتدق okay، احميني احميني. والله حاس نشتدق بيذبحني، قاعد يذبح وانا a loot. نشزدن قاعد يفكر بعمق، ماذا نفعل الآن؟ هل نمشي من الجسر أو نروح سباحة أو نلف ونرجع؟ يلا يا نشزدن قرر، فكنا. اوه معاه sniper صح؟ اوه معاه sniper قاعد يقيم الأخ. طب خوينا، خوينا الثالث شو اسمه؟ محمد زباي. ما مات محمد زباي؟ ما مات والله. مش من شوي طلع قاتل واحد وانا مفكرة انه مات وقاعد اقول له تستاهل. لا armor، ليش شلحت ال armor؟ okay ليش سدن؟ ليش سدن وين راح؟ ليش سدن يا كلب لا تسحب علي. المشكلة انا مضطر اني اضل جنبه لحالي، ما في امل بالفوز. باقي 18 واحد، تخيلوا افوز، تخيلوا افوز من اول game لي في اللعبة من بعد لا لا والله الحين لسه قاعد اقول تخيلوا، يرحم اهلك. لا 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 لا, لا. ابلع يا كلب. لا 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 لا. الحين قاعد اتكلم يا نشتد انا. هرب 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 يا محمد زباي، تكفى تعال. اختنق تحت المي صح؟ المفروض اني اختنق. up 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 up، خذ نفس وارجع تحت. نكسدن وين؟ نكسدن مات؟ لا موجود. لا لا يا اللعبة ما يمديني اطخ من انا في المي صح؟ اغطس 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 اغطس. ولا هذا نكسدن؟ لا هذا مو نكسدن، هذا مو نكسدن. تعال يا نكسدن والله بزعلك، والله بزعلك. تلحقنا اجل يا كلبة، لا تلوته لا تلوته، انقلع انا ذبحته. نكسدن وينك يا نكسدن؟ حميتك والله، والله المفروض تشكرني. لا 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 لا، يرحم اهلك يرحم اهلك. مي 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 مي، اغطس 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 اغطس. نكسدن تصرف معاه، خذ نفس نفس نفس، اغطس مرة اخرى. يلا نكسدن اذبحه وانا بجيك. والله كفو نكسدن، والله كفو ذبحه. شباب والله عندي امال بالفوز، اقسم بالله عندي امال بالفوز. طيب قتلونا. اوه قاعد يتكلم والله، طلع عربي. نكسدن مات، باقي انا ومحمد زباي. محمد زباي من اول ال game ساحب على اهلي. يا محمد زباي يا اخي والله مالك داخل سولو يا ابن الحلال، اقسم بالله مالك ما انت داخل سولو. يرحم اهلك قرب عني، قاعد يبعد الكلب. ترى اساعدك والله. اوه رايع ال loot، كلب لوتا. وراك ناس وراك ناس، والله لا انقذك. شو هاد؟ والله القتل بهاللعبة سهل. لا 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 لا، المي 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 يا زباي. بسم الله. كفو يا زباي، والله وحش، انا احميك وانت تحميني، we are best friend forever. تعال يا زباي تعال. حاس حاسس قاعد اقول كلمة غلط والله. اسمه هيك يا شباب، انا مالي علاقة. خلي لي loot، والله انقذت حياتك، والله كان بيغدر فيك غدرة الذئاب وللثعالب. ما ادري شو المثل مرة ما له خص. نحن مع بعض يمدينا الفوز، والله يمدينا، والله يكون اول game لي فوز اقسم بالله اصير شيء افتخر فيه الصراحة. كم باقي علينا؟ ايش في قاعد طالع؟ باقي 6. ورانا ورانا صح؟ والله بالمي بالمي بالمي. يلا محمد زباي خلينا نروح نقضي عليهم. لا لا تموت لا تموت، يرحم اهلك لا تموت. ورانا، متأكد في حد ورانا، والله قاعد اسمع صوت. والله محمد زباي انت وحش، والله انت وحش. انا حاط سماعة محيطية قاعد اسمع، محمد زباي اكيد قاعد يلعب سماعة iPhone قاعد يسمع، بس انا السمع سمع والله قاعد يورجيني انه في حد وراي، قاعد اسمع صوت حد وراي. خلنا ن loot، خلنا ن loot. ابي بس مشروب طاقة، مشروب طاقة، مشروب، ما عندي مشروب طاقة، ما ادري شو الاسلحة الصراحة. خلني ابدل سلاح شكله قوي. AK، اخذت AK، لا هذا مو AK. باقي علينا كم واحد؟ باقي علينا 4. نحن نستطيع، نحن نستطيع، نحن نستطيع. ايوه ليك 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 ليك، هل قاعد اسمع صوته من الصبح؟ اول game، اول game win، اول game العبها من سنة win، وذابح 4. طلعوا قاعد العب على ايش؟ طلعوا يعني ايدي معاقة، قاعد ماسك الايد ما ادري كيف، طلعوا كل الاسلاك الطالعة من الجوال. في ايه شباب، هالفيديو اليوم اتمنى يكون عجبكم، اتمنى بنهاية الفيديو لا تنسوا تدعموا الفيديو بزر ال like، وشاركونا بالتعليقات رايكم عن اللعبة، هل لعبتوها او لا، وشو رايكم على مستواي التعبان. واتمنى اذا ما كنتم محملين اللعبة شيكوا ال link اللي بالوصف لتحملوها، واكتبوا لي في التعليقات لو حملتوا اللعبة راح اعطيكم قلب، قاعد اضبطكم من البداية رشوات. فايه بس كان معكم الشركة الشركة كيش، كم فيديوهات ثانية ان شاء الله، مع السلامة.